صلى على النبي أولا، زيد النبي صلى. طبعا علاج الكحة يا جماعة، أقوى علاج للكحة إيه؟ حاجة بسيطة خالص، زي ما قلت لكم كذا مرة في الفيديوهات السابقة، إن الكحة أفضل حاجة ليها يعني بالأعشاب. إيه ده؟ بدل ما تاخد مسكنات ويتعب الرئة وحاجات زي كده، أقوى علاج إيه يا جماعة؟ زي ما أنتوا متعودين معانا، أقوى علاج هو البان الذكر. لا تمضغ البان ذكر مضغ، لا تغليه مع اليانسون. كوب ينسون، اغلي حباية البان ذكر، ما فيش تاني كحة، بتهدئ الكحة عندك. وطبعا الكحة، في كحة مزمنة، في كحة تلاقي الواحد الحنجرة دي بتاعته تعبت خالص من الكحة، فيه ان هو يصدع من الكحة. فيعني شفانا الله وإياكم من الكحة. وأما عن عايز صدرك مفيش بلغم فيه، عايز صدرك يعني مرتاح طول الليل، مفيش زيجة في صدرك، عايز صدرك مفيهوش بلغم ولا زيجة ولا ما قدرش تتنفس طول الليل، أقوى علاج للبلغم يا جماعة وتوسيعة الصدر، إنك أول حاجة هتسجد تتوضأ وتصلي ركعتين لله. فإن أنت وساجد بتعمل كده بصدرك بيتوسع. وبعد كده هتعمل إيه؟ هتجيب حبة قرنفل، حبة قرنفل حطها في بقك نص المية بتاعتها، تلاقي صدرك ارتاح على إيه؟ حبة القرنفل. بالنسبة للصداع يا جماعة، الصداع يعني بدل ما تاخد مسكنات ويتعب الكلى ويعمل لك فشل كلوي، افضل حاجة للصداع انك تنام على ظهرك وتولي رجليك على ناحية الحيطة، ترفع رجليك كده لفوق على ناحية الحيطة لمدة 10 دقايق. الدم هينزل في مخك، هتحس ان انت مرتاح، فهيزيل الصداع نهائيا. في حاجة تاني للصداع كانوا بيستعملوه الفراعنة زمان، هو زيت التوم. هتروح عند العطار وتقوله عايز زيت توم، منه مقوي للفروة، تدعك تدهن راسك كله كده، الحتة لو وجعك عندك صداع نصف تدهن نص، ادهن شعرك كله منه مقوي